يقول أم عند فالتفكير والتفكير يبغى للصبر الصبر يعطي متسع للفكر ياصل للجذور وام عند في مخ العبادة قبل يذن للفجر ناجيت من يسمع دبيب النمل في صمة الصخور انه يحفظ بلادنا من كل أفاك أشر ويحفظ قادتنا الملوك ويرحم اللي في القبور الله ومرنا بالدعاء خص اللي ولاة الأمر الدعوة لهم عون والإخلاص فيها ما يبور هم من يمثلنا الياجة حولنا علم وخبر وحنا السلاح اللي على عدوانهم سرعة يثور كنا قبل عبد العزيز بخوف يندب للفقر نصوم ما نلقى سحور ونوم ما نلقى فطور واليوم شوفوا نعمة الله مالها قيس وحكر ألم سايد والمعيشة تضحك لصغر القدور نعمة ما تبغى غير حمد يدوم لله وشكر ودعال من بنا ودولتهم على العليا قصور حكامنا اللي ما توانوا في صغر ولا كبر هذا يخطط في المساء وليصبح الآخر يشور هذا يخطط في المساء وليصبح الآخر يشور يا لين صار المجدنا من فعلهم شايع ذتر بين الدوى الندلي على لولا كما تدلى الصقور انجاز عام بكل دقة ينجزونه في شهر واللي بعيد يجاب لو دونه يجي سبعة بحور فالحمد للي له تهوي جباهنا صبح وعصر والشكر والتقدير للي شيد ولا المجد دور ندعي لهم ونقص يمنى اللي لهم ينوى الغدر حنا لهم ولدين حنا لهم ولدين حنا لهم حنا لهم ولديننا وبلادنا سترها وسور من لا يقرب نعمة الله فيه جحدانا أو كفر ومن لا يشيد بفاعلين الطيب مجفي ومعثور الحق طيب فوله وبكل تاليته أجر والعدل في نور والعدل في نور السكينة وفي ظلماها والعدل في نور السكينة وفي ظلماها نور بديت شيء في الضمير أزرع يقاويها الصبر لك كم سنة في خاطري واليوم قلته في سطور عسى يجي لعقب ما قلته هنا وهنا كثر قلته وأنا في دولتي وارضي وحكامي فخور سلامتكم الله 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 ما شاء الله ما شاء الله الجمال ذا لساني صح لساني وش ذا الجزالة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وين تقول ما حفظت ما حفظت ما شاء الله لا بس ما شاء الله في مرة قال كذا مرة قومك انت جوالك مخليه شوف اللي دق ذا لا ترد عليها بعد ما رديت لا شوي بيض الله وجهك جزلة وقوية ما شاء الله هذا يعني كاملة مكملة وبلدنا يستاهل كل خير والله بلدنا وحكامنا وشعبنا كل الحمد لله النعمة اللي حنا فيها والله ما تبغى حمد وشكر وشكر من اجتهدوا حتى وصلنا اللي حنا فيه اي شخص كان يعني لو ما تعبوا المؤسسين رحمه الله عليه الملك عبد العزيز ومن كان معه كان ما عشان النعيم اللي نعيشه صح وثبت عبد العزيز رحمه الله عليه ثبت القواعد نعم والان اللي يبنون القواعد ما وصلوا الى ابناء اهل البر كل واحد يجي ويبني ويجي الثاني بعده ويكمل وهكذا الله يطول عمر مليكنا ويطول عمر ولي عهده اللي صراحه غير الوجهه بشكل الله يطول عمره ويديمه ويحفظه هذا اللي نقول ولبس لباس الصحة والعافية لباس الصحة والعافية والأمان في معنى جميل جزاك خير على هالقصيدة